وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وآتينا للكافرين عذابا مهينا والذين ينفقون أموالهم رئاء الناس ولا يؤمنون بالله ولا باليوم الآخر ومن يكن الشيطان له قليلا فساء قليلا وماذا عليهم لو آمنوا بالله واليوم الآخر وأنفقوا مما رزقهم الله وكان الله عليما إن الله لا يظلم مثقال ذرة وإن بحسنة يضاعفها ويؤتي الذين يشاء عظيما فسوف يضاعفها لهم وما بما على هؤلاء شهيدا يومئذ يود الذين كفروا وعصوا الرسول لن يصر عليهم الله ولا يرجون الله حديثا يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون ولا جنبا إلا عابري سبيلا حتى تغتسلوا غير كنتم مرضى أو على سفر سعيدا طيبا فامسحوا بوجوهكم وأيديكم إن الله كان عفوا غفورا ألم تر إلى الذين أوتوا نصيبا من الكتاب يشترون الضلالة فيضلون عن سبيل السبيل والله أعلم بآبائكم وكفى بالله عزا وكفى بالله نصيرا من الذين عادوا يحرفون الكلم عن مواضعه ويقولون سمعنا وعصينا واسمع غير مسمع وواعظا ليسا بألسنتهم وكانوا كثيرا ولو أنهم قالوا سمعنا وأطعنا واسمع فانظرنا
عليه